بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، وتبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وسع الخلائق علمه ولا إله غيره، وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله أرسله الله رحمة للعالمين، فشرح به الصدور وأنار به العقول، وفتح به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا. صلى عليه الله جل جلاله ما لاح نور في البروق اللمع، وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأسأل الله جل وعلا بمنه وكرمه وفضله وإحسانه أن كما جمعني وإياكم في هذه الساعة في بيت من بيوته، أن يجمعنا جميعا في دار كرامته إخوانا على سرر متقابلين. ثم أقول أيها المؤمنون، دخل أمير المؤمنين عمر رضي الله عنه وأرضاه المسجد وهو الخليفة، ثم صعد المنبر، ثم خطب الناس، ثم قال: أيكم يحفظ أحاديث الفتنة؟ فقام حذيفة رضي الله عنه وأرضاه، ونحن جميعا نعلم من هو حذيفة. هو ليس رجلا عاديا، لكنه رجل كان يحفظ أحاديث الفتنة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. وكان الصحابة رضي الله عنهم يعرفون أن حذيفة هو الذي يعرف أسماء المنافقين، ويعرفون أيضا أن حذيفة يعلم من كلام النبي عليه الصلاة والسلام ما لا يعلمه غيره من الصحابة رضي الله تعالى عنهم أجمعين. وعمر رضي الله عنه يفقه هذا المعنى جيدا، لأنه لقي حذيفة مرة من المرات وقال: يا حذيفة، أنشدك الله، أعدني رسول الله صلى الله عليه وسلم من المنافقين. يسأل عمر عن نفسه، أهو من المنافقين الذين يعلم أسماءهم حذيفة رضي الله عنه وأرضاه؟ فقال حذيفة: لا يا أمير المؤمنين، ووالله لا أحدث بهذا أحدا بعدك. فعمر يعرف من هو حذيفة، والصحابة رضي الله عنهم يعرفون من هو حذيفة. فلما صعد عمر المنبر وقال: أيها الناس، أيكم يحفظ أحاديث الفتنة؟ انبرى لهذا الأمر حذيفة رضي الله عنه وقال: أنا يا أمير المؤمنين. فقال عمر: وأنت لذلك أعلم. فقال حذيفة: فتنة الرجل في أهله وماله وولده، وكفارتها الصلاة والصيام والصدقة وقراءة القرآن. فحذيفة الآن عرض نموذجا للفتن التي يسأل عنها عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه، مع أننا لا نعلم أصلا أهذا الذي كان عمر يريده فعلا أم كان يريد أمرا آخر. تبين هذا في كلام عمر بعد ذلك، لكن حذيفة أراد أن يظهر للناس أن فتنة المال والولد والأهل فتنة ستصيب كل واحد من الناس. ثم وضع المخرج منها وقال: كفارتها الصلاة والصيام والصدقة وقراءة القرآن. عمر رضي الله عنه قال لحذيفة: ما عن هذه أسألك؟ هي من الفتن نعم، ولكن عمر لا يسأل عنها، ولكن أسألك عن تلك التي تموج كما تموج البحار. فقال حذيفة رضي الله عنه: وما لك ولها يا أمير المؤمنين؟ إن بينك وبينها بابا
هذا الكلام يقوله عمر ويقول حذيفة والصحابة يسمعون، وأصبح في الكلام ألغاز لا يفهم الصحابة ماذا يريدون. فقال عمر لحذيفة ولا يزال الكلام متصل: أيفتح الباب أم يكسر يا حذيفة؟ قال: بل يكسر يا أمير المؤمنين. قال عمر: ذلك أحرى ألا يغلق مرة أخرى. ثم نزل عمر وانصرف، وجاء الناس إلى حذيفة وقالوا: يا حذيفة، أكان أمير المؤمنين يعرف الباب؟ فقال حذيفة: نعم، يعرفه كما يعرف الليلة من البارحة، أما الباب فهو عمر، وأما كسره فقتله رضي الله عنه وأرضاه. هذه الحادثة التي وقعت في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم اشتملت على حديث لوقائع سوف تقع إما في زمان عمر وإما بعد زمان عمر، وقد وقع شيء كثير منها. واشتملت أيضا على بيان لنوعين من الفتن. النوع الأول الفتن الخاصة كفتنة الرجل في أهله وماله وولده، والنوع الثاني الفتن العامة التي تموج كما تموج البحار. ومع ذلك فهذه الفتن التي تموج كما تموج البحار هي ليست كل شيء، بل تبقى هناك فتنة أخرى هي أعظم من أن توصف بهذا الوصف، أخبر عنها النبي صلى الله عليه وسلم. يقول عليه الصلاة والسلام: ما بين خلق آدم وحتى تشرق الشمس من مغربها فتنة أعظم من الدجال. فبين النبي عليه الصلاة والسلام أن أعظم فتنة هي فتنة الدجال، ولكن ثمة هناك فتن أخرى تموج كما تموج البحار، وهي التي يقول فيها النبي عليه الصلاة والسلام: ستكون فتن كقطع الليل المظلم، يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا، ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا، يبيع دينه بعرض من الدنيا. ولذلك الحديث عن هذه الفتن حديث لا تتسع له محاضرة، ولست أنا بصدد أن أتكلم عن الفتن، وإنما أردت أن أضع مقدمة عن الفتن أرى بأنها ضرورة حتى نتحدث بعد ذلك عن بيت قصيد من هذه المحاضرة، وهو الحديث عن فوائد هذه الفتن وهذه المحن. لكن لابد أن نبين هذا الأمر، لأن هذا الأمر يحتاج في مثل هذا الزمن إلى أن تتجلى صورته للناس، خاصة وأن السلف الصالح عليهم رحمة الله قد اعتنوا بالحديث عن أبواب الفتن، حتى أن الإمام البخاري أفرد له كتابا في صحيح البخاري وسماه كتاب الفتن، وسرد فيه جملة من الأحاديث التي ذكر فيها النبي عليه الصلاة والسلام أنواعا مختلفة من الفتن. إلا أنني أريد أن أشير إلى أن هذه الفتنة العظيمة فتنة الدجال هي من الفتن التي ينبغي أن يحذر الناس منها كثيرا، لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان يحذر أصحابه من الدجال، حتى قال عمر رضي الله عنه وأرضاه وغيره: حتى ظننا أنه خلف أسوار المدينة، من كثرة ما كان النبي عليه الصلاة والسلام يحذر من فتنة الدجال، لعظم هذه الفتنة ولشدة أثرها وخطرها على الناس. ويكفينا في هذا أن نعلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يخرج الدجال فيقطع الأرض في 40 يوم، يوم كسنة، ويوم كشهر، ويوم كجمعة، وسائر أيامه كأيامكم. إذن هي 40 يوم لها مواصفات معينة وطريقة معينة تختلف عن الأيام التي نحن نعيشها هذه الأيام. ولذلك الصحابة رضي الله عنهم فطنوا لهذا الأمر،
فقام الصحابة وسألوا النبي عليه الصلاة والسلام يستعلمون عن خبر هذه الأيام الطويلة، يوم كسنة، يوم كشهر، يوم كأسبوع، فقالوا يا رسول الله اليوم الذي كسنة أتجزئنا فيه صلاة واحدة أم نقدر له قدره؟ انظر الفقه عند الصحابة، هم يفهمون أن هذا اليوم الذي كسنة ستكون فيه الأوقات مختلفة، فالوقت من صلاة الفجر إلى صلاة الظهر قرابة 3 أشهر، فهل يكفي أن نصلي صلاة واحدة أم نقدر له قدره من الصلوات؟ فالنبي عليه الصلاة والسلام يستجيب لهذه المسألة الهامة عند الصحابة رضي الله عنهم ويقول بل اقدروا له قدره. ونحن الآن أحرى وأولى أن نكون أشد حذرا من أن تدركنا فتنة كهذه الفتنة العظيمة ثم لا يدري الرجل بعد ذلك كيف سيكون حاله في تلك الفتن التي تموج كما تموج البحار. إذا نخلص من هذا لأن الفتن يمكن أن نلخصها في نوعين: فتن عامة، وهذه الفتن لها أمثلة من واقع الناس، وسأذكر لكم شيئا من هذه الأمثلة. فنحن في هذا الزمن قد ابتلينا بكثرة التقلب والتغير في مسائل الشريعة عند بعض أصحاب الأهواء، حتى أضحت بعض الأحكام الشرعية والتي كانت في يوم من الأيام حراما أصبحت حلالا، وأصبحت بعض الأحكام الشرعية مجالا إلى أن يؤخذ فيها الرأي ويرد، وإلى أن يلبس فيها على النصوص الشرعية بحجج واهية وعلل لا تعلو أن تكون علة ينبني عليها حكم، فضلا عن أن تكون دليلا يستدل به على مثل هذه الأحكام. وهذا نوع من الفتن، حتى أصبح بعض الناس يتقلب في حياته ويقول بلسان حاله لا أدري أقبل كلام من وأرد كلام من، ونسينا بأننا كلنا مطالبون بأن نأخذ ما جاء في كلام الله وما جاء في سنة رسوله صلى الله عليه وسلم. ولهذا الإمام مالك بن أنس عليه رحمة الله ورضوانه إمام دار الهجرة وإمام من أئمة المسلمين، عالم بالسنة، وهو الذي كتب الموطأ والذي لا زال بين أيدينا حتى الآن، ورجل كنا نحسب بأنه من أتقى الناس لربه. لما كتب الموطأ في الحديث جاءه رجل آخر وقال يا إمام كتبت هذا الكتاب وفلان قد كتب كتابا جمع فيه من السنة ما لم تجمعه أنت. فرد عليه مالك عليه رحمة الله قائلا ما كان لله كان أبقى. فاندثر ذلك الكتاب ولم ينقل لنا منه شيء، وبقي لنا موطأ مالك موجودا لأننا نحسب أن مالكا كان صادقا فيما صنع. مالك هذا مع جلالة قدره وعلو شرفه كان يقول إذا رأيتم قول مالك خالف صاحب هذه الحجرة، وأشار إلى قبر النبي صلى الله عليه وسلم، فاضربوا بكلامه عرض الحائط. لأن مالك رحمه الله كان يفقه ما معنى أن يلبس على الناس في دينه، وأن تغير الأحكام، وأن تستبدل بغير ما أراد الله جل وعلا وما أراد رسوله صلى الله عليه وسلم. وظواهر هذا في واقع الناس أشهر وأظهر من أن أشرع أنا في تفصيلها في مثل هذه العجالة. أما النوع الآخر من أنواع الفتن وهي الفتن الخاصة، الفتن التي تصيب الناس أفرادا وجماعات. وهذا الأمر لا يلزم أن يكون أمرا تصاب فيه بأذى، بل قد تكون فتنة من أجل أن تختبر في مدى قبولك لأمر الله وأمر رسوله صلى الله عليه وسلم. ولا بد أن نعلم جميعا أن الله جل وعلا يحكم ما يشاء ويختار، وقال هذا في كتابه ما كان لكم الخيرة سبحانه وتعالى عما يشركون. الله جل وعلا قدر مقادير كل شيء منذ أن خلق السماوات والأرض، قبل أن يخلق السماوات والأرض، وكل شيء مسطر مكتوب
مقدر، ولا يجري في هذا الكون إلا أمر قد كتبه الله وقضاه. والعبد المؤمن ينبغي أن يصل الإيمان في قلبه إلى درجة أن يقبل كل أمر يقضيه الله له خيرا كان أو شرا، وبمجرد أن يحصل خلل في مثل هذا الأمر فإن هذا العبد سيبدأ يتردى في مهاوي الردى إن لم يتدارك نفسه. وانظروا إلى هذا المفهوم كيف تربى في نفوس أصحاب النبي عليه الصلاة والسلام. خرج صلى الله عليه وسلم إلى السوق فرأى رجلا قصير القامة دميم الخلقة قد انفض الناس عنه، فجاء عليه الصلاة والسلام ثم وضع يده على عينيه، وهذا من لطفه وحسن معاملته لأصحابه صلى الله عليه وسلم. ثم قال: من يشتري هذا؟ فقال الرجل: تجدني كاسدا يا رسول الله، يعني لا خير فيا، من سيشتري رجلا قصيرا ودميما حتى ولو كان عبدا مملوكا؟ فقال النبي عليه الصلاة والسلام يبين الميزان الذي يزن الله تعالى به الناس، قال: ولكنك عند الله لست كذلك، لست أنت الكاسد عند الله جل وعلا، وإن ظن الناس بأنك كاسد. فقال الرجل: إذن يا رسول الله أصحابك أبوا أن يزوجونني. فقال عليه الصلاة والسلام: اذهب إلى بيت فلان ابن فلان وقل لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم يخطب ابنتكم. خرج هذا الرجل إلى ذلك البيت، دخل على صاحب البيت، حدثه بمقال النبي عليه الصلاة والسلام رسول الله صلى الله عليه وسلم يخطب ابنتكم. فقال الرجل: حبا وكرامة، ومن خير من رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فقال الرجل: ولكنه يخطبها لي. فسكت الرجل، ثم دخل على زوجه وحدثها بمقال هذا الرجل. فقالت المرأة مقالا عظيما، قالت: وما وجد رسول الله صلى الله عليه وسلم أحدا غيره. وهذا هو الميزان البشري عند الناس، المظاهر الجوفاء التي لا تقدم ولا تؤخر، مع أن النبي عليه الصلاة والسلام قد أعطانا المنهج في هذا الأمر، وقال: إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه، إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد عريض. فجعل من أسباب الفتنة أن يأتي العبد فيرد صاحب الدين والخلق لدمامة خلقته أو لفقره وقلة ذات اليد معه. لكن الفتاة تسمع هذا الحوار بين أمها وأبيها، فخرجت إلى أمها وأبيها وقالت: ألم تسمع قول الله تعالى: وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا والله لا أعصي أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم. هنا ظهرت تربية هذه الفتاة على المنهج النبوي، المنهج القرآني، أننا نقبل ما يقضيه الله وما يقضيه رسوله صلى الله عليه وسلم في حياته وما قضاه في سنته بعد مماته. وقبلت به زوجها وتزوجت بذلك الرجل القصير الدميم. وفي الليلة التي أراد أن يدخل فيها على زوجه نادى المنادي: يا خيل الله اركبي. قيل أنها في غزوة أحد. لما سمع هذا الرجل المنادي ينادي للخروج إلى أحد قام وترك زوجته وخرج مع من خرج مع رسول الله صلى الله عليه وسلم لملاقاة الأعداء. ثم كان ما كان بعد ذلك من قصة أحداث أحد، والتي كانت فتنة ومحنة عظيمة لأصحاب النبي عليه الصلاة والسلام، تحدث القرآن عنها في سورة آل عمران في مواضع طويلة وهي جديرة بأن تقرأ وتتأمل. يخرج هذا الرجل
في هذه المعركة العظيمة والتي جرح فيها أصحاب النبي عليه الصلاة والسلام جرحا عظيما، ومنهم نبينا صلى الله عليه وسلم، فقد شج في وجهه وكسرت رباعيته وتخضب الدماء على وجهه وسقط في الحفر التي حفرت له من قبل المشركين، حتى كان عليه الصلاة والسلام ما يستطيع أن ينهض حتى يعتمد على ظهر أبي دجانة رضي الله عنه حتى يستطيع أن يستتم قائما، حتى ذكر عنه صلى الله عليه وسلم أنه كان يؤم أصحابه وهو جالس عليه الصلاة والسلام. ويقتل من أصحابه عليه الصلاة والسلام في تلك المعركة 70 صحابيا، ويؤسر 70، يقتل 70، ويتذكر الصحابة بأنهم قد أسروا يوم بدر 70 من المشركين، وإذ بهم الآن يقتل منهم 70 بنفس العدد الذي أسروه يوم بدر. فكانت المسألة عند الصحابة كرب عظيم، ولكنه أمر قد قضاه الله أن يكون، وقد أراه النبي عليه الصلاة والسلام في المنام قبل أن يخرج إلى المعركة. فقد خرج عليه الصلاة والسلام يوما إلى أصحابه قبل أحد ثم قال: إني رأيت بقرا تذبح، ورأيت في سيفي ثلمة، ورأيت أني أدخل في درع حصين. قالوا: ما أولت ذلك يا رسول الله؟ قال: أما البقرة التي تذبح فجماعة من أصحابي يقتل، وأما سيفي المثلوم فهو رجل من أهل بيتي يقتل، فكان حمزة رضي الله عنه وأرضاه أسد الله. وأما الدرع الحصين فهي المدينة النبوية على ساكنها أفضل الصلاة وأتم التسليم. إذن هذه الأمور قد قضاها الله وقدرها وأطلع عليها نبيه صلى الله عليه وسلم، ومع ذلك يمضي هذا القدر كما أراده الله. ومع أن النبي عليه الصلاة والسلام ما كان يريد أن يخرج إلى أحد، كان يريد أن يبقى، ومع ذلك يخرج مع أصحابه لأن الله قد قضى هذا الأمر أن يكون بهذه الصورة. في هذه المعركة كان صاحب القصة ممن شارك في يوم أحد. بدأ الناس يتفقدون القتلى، انظروا من تفقدون، فكل يقول نفقد فلان وفلان ونفقد فلان وفلان، ولا أحد يسمي هذا الرجل. فقال النبي عليه الصلاة والسلام: ولكنني أنا أخي جليبيب، فقوموا نبحث عنه. انظر، لم يقل أفقد ذلك العبد الذي قال عن نفسه بأنه كاسد، لم يقل أفقد رجلا لا أدري ما هو اسمه، لم يقل أفقد قائدا من القوات الذين كانوا معنا في بداية المعركة، لا، هو قال أفقد أخي جليبيب، لأن ميزان النبي عليه الصلاة والسلام هو ميزان ما لهذا الرجل عند الله جل وعلا. فقوموا نبحث عنه. فقاموا يبحثون عنه بين القتلى، فلما بحثوا وجدوه، ولكن أين وجدوه؟ وجدوه قتيلا، ولكنه كان قبل ذلك قد قتل 7 من المشركين. فنزل النبي عليه الصلاة والسلام وحمله بيديه، فكانت اليدان هما الراحتان التي يرتاح عليهما جليبيب رضي الله عنه وارضاه. ثم دمعت عيناه صلى الله عليه وسلم، ثم قال: قتل 7 وقتلوه، هذا مني وأنا منه، هذا مني وأنا منه، هذا مني وأنا منه. ثم دفن رضي الله عنه وارضاه. إذن الذي نريد أن نخلص به من هذه الحادثة أن المؤمن ينبغي أن يرضى بما يقسمه الله تعالى له ويقضيه عليه من القضاء، خيرا كان أو شرا، لأن الله جل وعلا لا يقضي بعبده إلا خيرا، حتى ولو كان ظاهر هذا الأمر في نظره شرا. ولهذا متى ما كبر هذا الأمر في قلب العبد رضي بما يقسمه الله تعالى له واطمأن له قلبه، لأن النبي عليه الصلاة والسلام أخبرنا أن من رضي فله الرضا ومن سخط فعليه السخط. نوع آخر من الفتن التي ينبغي
أن نشير إليها قبل أن نشرع في فوائد الفتن، وهي الفتن التي تثير الفرقة والاختلاف بين الناس. هذه الفتن أحيانا تتولد عندما تشتعل شرارة من نعرات الجاهلية، أو نظرة إلى ألوان، أو نظرة إلى أشكال، وننسى بأن هذا الدين جمع قلوب الناس وجعلهم أمة واحدة مجتمعة، جسد مؤمن واحد وأمة مؤمنة واحدة. قال الله: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. وهذا الأمر قد حاربه النبي عليه الصلاة والسلام منذ فجر الإسلام. بلال رضي الله عنه وأرضاه كان عبدا حبشيا أسود من ظلام الأمة، ولكن النبي عليه الصلاة والسلام قال يوما لبلال: يا بلال، والله لقد سمعت خشخشة نعليك في الجنة، فماذا كنت تصنع؟ قال: ما كنت أزيد على أني إذا توضأت صليت لله ركعتين. بلال هذا وقعت بينه وبين أبي ذر رضي الله عنه وأرضاه صورة، ففلتت لسان أبي ذر بكلمة قال فيها لبلال: يا ابن السوداء. فتأثر بلال وحزن يوم أن أكرمه الله بالإسلام ثم يعير بعد ذلك بلون أمه. ومن الذي عيره؟ هو ليس رجلا من أطراف الناس، لا، هذا أبو ذر الذي قال عنه النبي عليه الصلاة والسلام: يرحمك الله يا أبا ذر، تمشي وحدك وتموت وحدك وتبعث يوم القيامة أمة وحدك. إذا الرجل له مكانة، ولكن حين يأتي الشيطان فهو يبحث عن أي أمر يثير به فرقة واختلافا بين المؤمنين. فقال بلال وقد سمع مقالة أبي ذر: والله لا أشكونك إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم يأتي بلال رسول الله صلى الله عليه وسلم ويقول: يا رسول الله، كان من شأن أبي ذر كذا وكذا. فاستدعى النبي عليه الصلاة والسلام أبا ذر وقال: يا أبا ذر، أعيرته بأمه؟ النبي عليه الصلاة والسلام لربما علم بالوحي بأنه قد عير من أمه، وعلم أيضا بكلام بلال رضي الله عنه، ولكنه أراد أن يحقق الأمر عند أبي ذر وعند من يسمع مقالة النبي عليه الصلاة والسلام، حتى يقمس بعد ذلك أي أمر مشابه لهذا الأمر. قال: يا أبا ذر، عيرته بأمه؟ فسكت أبو ذر وحق له أن يسكت. وكذا كان أصحاب النبي عليه الصلاة والسلام، لا يمكن أن يتكلم أحد منهم بباطل. فلما سكت قال عليه الصلاة والسلام: يا أبا ذر، أنت امرؤ فيك جاهلية. هذه أفعال الجاهلية، هذه لا يمكن أن تكون عند أهل الإسلام. وأبو ذر رضي الله عنه يفقه ما معنى أنه قال: أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، يعني بأنه قد نبذ كل أمر كان قبل هذه الكلمة العظيمة. يقول أبو ذر: وددت والله أن عنقي ضربت بالسيف وما سمعت ذلك من رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم قام أبو ذر وذهب إلى بلال يريد أن يميت مثل هذا الأمر، يريد أن ينتزع من جذوره من قلبه حتى لا يبقى له مكان، يريد أن يذل نفسا تعالت وارتفعت على أخ له في الله. فأخذ بلالا بيده ثم نزل إلى الأرض ثم وضع خده على التراب ثم قال: يا بلال، ضع قدمك على خدي لا أرفعه حتى تضعه. وما عسى أن يصنع بلال بخد أبي ذر رضي الله عنه وقد وسده التراب، ما كان منه إلا أن نزل ثم قبل رأسه وقد فاضت عيناه ثم قال: يغفر الله لك يا أبا ذر، يغفر الله لك يا أبا ذر، يغفر الله لك يا أبا ذر، والله ما كنت لأضع قدمي
على جبهة سجدت لله رب العالمين. هذا الأمر انتزعها النبي عليه الصلاة والسلام من نفس أبي ذر بتلك الكلمة العظيمة: أنت امرؤ فيك جاهلية. انتزعه بلال رضي الله عنه من نفس أبي ذر ومن نفسه أيضا، وأبى أن يقتص من أبي ذر، ولو اقتص منه لما لامه أحد، لأن بلالا تسمو نفسه وترتفع أن تأخذ حظا من نصيب الدنيا لأجل نفسه وذاته، وهم لا يريدون شيئا من حظ الدنيا إلا شيئا واحدا: أن يرضى الله تعالى عنهم في الدنيا حتى يرضى عنهم في الآخرة. هذا نوع من أنواع الفتن التي ينبغي أن نحذرها حتى لا تدب الفرقة والاختلاف في أوساط المسلمين. وإلى هنا أقف في الحديث عن أنواع الفتن حتى أنتقل بكم للحديث عن فوائد هذه الفتن. ولا أعني بأنني سوف آتي على جميع الفوائد، لا، ولكني سأقف على فوائد أرى أنها من الضرورة أن يتأمل فيها العبد المؤمن ويتفطن كيف يمكن أن نخرج بفوائد جمة عظيمة جليلة من فتن قد يكون ظاهرها هو ظاهر الشر والأذى. أول هذه الفوائد أن هذه الفتن تجعل العبد يحقق العبودية الحقيقية التي يريدها الله تعالى منه وأراد منه رسولنا صلى الله عليه وسلم. والعبودية الحقة أيها المؤمنون لا بد أن تشتمل على أمرين عظيمين: كمال المحبة لله جل وعلا، وكمال الذل لله تعالى. وبلا محبة لله وذل بين يديه فإن العبد لا يحقق العبودية التي يريدها الله تعالى منه. ولهذا نحن صحيح نردد كثيرا قول الله: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، ولكننا نفقد أن نحقق هذا المعنى الذي بينه لنا أهل العلم كما في كتاب العبودية لشيخ الإسلام ابن تيمية عليه رحمة الله. هذه العبودية الحق، هذا الذل، هذا الانكسار لا يكون عند أحد من المخلوقين أبدا، وإنما يكون بين يدي الله جل وعلا. ولذلك قال العلماء بأن العبودية على 3 أنواع: عبودية رق، وهذه قد مضى زمانها وانتهى، وعبودية طاعة، وهذه يشترك فيها طاعة الخادم لسيده، وعبودية ذل وانكسار، وهذه لا تكون إلا لله وحده. ولذلك من تحققت العبودية في قلبه وجد لذة للعبادات والقرب التي يؤديها بين يدي الله جل وعلا. فتراه إذا قام في الصلاة لا يريد أن يركع، وإذا ركع لا يريد أن يرفع، وإذا سجد لا يريد أن يفارق السجود. لما؟ لأنه يشعر بذلته ومسكنته بين يدي ربه. ونحن جميعا أيها الفضلاء كلنا فقراء إلى الله جل وعلا، كلنا أذلاء بين يدي الله جل وعلا، كلنا ضعفاء بين يدي الله جل وعلا. وما من أحد من المخلوقين يستطيع أن يقول مهما بلغ سلطانه وملكه أنه ليس في حاجة لربه عز وجل. ولهذا قال ابن القيم رحمه الله: إن في القلوب فقرا لا يسده إلا الإقبال على الله، وإن في القلوب شعثا لا يلمه إلا الإقبال على الله، وإن في القلوب جوعة لا يشبعها إلا الإقبال على الله. وما من عبد يستأنس قلبه بربه إلا استوحش من خلقه. وفي زمان الفتن نحن أحوج ما نكون أن نجد أوقات نخلو فيها مع ربنا عز وجل نناجيه ونناديه. وهذا يقودنا إلى الفائدة الأخرى من فوائد الفتن، وهي اللجوء والتضرع لله جل وعلا.
بالدنيا أن رجلا من الأنصار كان يكنى بأبي معلم، كان تاجرا ورعا نسكا يعني عابدا، يتجر بمال له ولغيره. خرج يوما في سفر من أسفاره فلقيه لص مقنع بالسلاح، فقال ضع ما معك فإني قاتلك. فقال أبو معلم خذ الماء ودعني وشأني. فقال ذلك اللص أما المال فلي ولست أريد إلا دمك. فقال أبو معلم أما وقد أبيت فاتركني إذن أصلي لله 4 ركعات. وهذا هو الوجوب، وهذه هي العبودية، أن يتجه العبد في حوائجه لربه لا لأحد من خلقه. فقال ذلك اللص صل ما بدا لك. فقام أبو معلم فتوضأ فأحسن وضوءه ثم صلى 4 ركعات. فلما كان في آخر سجدة نادى الله جل وعلا نداء مكروب فقال يا ودود يا ودود يا ودود يا ذا العرش المجيد يا فعالا لما تريد يا ذا العز الذي لا يرام ويا ذا الملك الذي لا يضام ويا من ملأت بنورك أركان عرشك أسألك اللهم أن تكفيني شر هذا اللص يا مغيث أغثني يا مغيث أغثني يا مغيث أغثني. فما استتم كلامه حتى أقبل فارس بين يديه حربة قد وضعها على أذني فرسه، فلما أبصر اللص قذفه بتلك الحربة فقتله. ثم قال لأبي معلم قم. فقام أبو معلم فقال من أنت؟ فقد أغاثني الله بك اليوم. فقال ذلك الفارس أنا ملك من السماء الرابعة دعوت بدعائك الأول فسمعت لأبواب السماء قعقعة، ودعوت بدعائك الثاني فسمع لأهل السماء ضجة، ودعوت بدعائك الثالث فقيل لي دعاء مكروب فسألت الله أن يوليني قتله فأرسلني. يقول الحسن البصري عليه رحمة الله فمن صلى لله 4 ركعات ودعا بهذا الدعاء استجيب له مكروبا كان أو غير مكروب. فكم نحن بحاجة أن نتضرع إلى الله جل وعلا في شدتنا وفي رخائنا. انظروا إلى عروة بن الزبير رضي الله عنه وأرضاه، كيف كان هذا الرجل يبتلى في نفسه وفي ولده، ومع ذلك هو يلجأ إلى الله ويظهر رضاه بما قسمه الله له. عروة هذا أصابته الأكلة في رجله فقطعوها من ركبته، وفي تلك الليلة سقط له أحد أبنائه من سطح بيته فمات، فاجتمع عليه كربان، فما كان منه إلا تمام الرضا. قال رحمه الله ورضي عنه اللهم لك الحمد، يناجي ربه يتضرع إليه اللهم لك الحمد، كان لي 7 من الولد فأخذت واحدا وأبقيت 6، وكان لي أطراف 4 فأخذت واحدا وأبقيت 3، فإن كنت أخذت فلقد أعطيت وإن كنت ابتليت فلقد عافيت. انظر كيف يتحدث هذا الرجل المكروب لربه جل وعلا، كيف يعرض لا يسأله أن يخفف عنه، هو لم يسأل ذلك، هو فقط يظهر لربه حمده له وثناءه عليه ورضاه بما قسمه الله تعالى له. كم الناس في هذا الزمن بحاجة إلى مثل هذا الأمر، أن يتوجهوا إلى الله فيثنوا على الله تعالى بما هو أهله، يتضرعوا بين يديه
يسألونه قضاء حوائج الدنيا والآخرة. سل الله ربك ما عنده ولا تسأل الناس ما عندهم ولا تبتغي من سواه الرضا وكن عبده لا تكن عبده. فالمؤمن ينبغي أن يكبر هذا الأمر في قلبه ويعظم، فلا يتوجه في حوائجه إلا إلى ربه عز وجل. كم والله نتألم عندما نرى أولئك الذين يجلسون على أبواب المساجد يسألون الناس قضاء حاجاتهم بدلا من أن يسألوا الله جل وعلا. يقول عليه الصلاة والسلام: من نزلت به فاقة فأنزلها بالناس لم تسد فاقته، وإن أنزلها بالله أوشك الله أن يعجل له برزق عاجل أو آجل. انظر كيف يخبرنا النبي عليه الصلاة والسلام عن المخرج، ثم يأتي بعضنا ويدع هذا الأمر العظيم ويتعلق بما في أيدي الناس وأيدي المخلوقين. هم بشر لا يملكون شيئا، والذي بيده مقاليد السماوات والأرض هو الله جل وعلا. حتى البهائم تفقه هذا الأمر وتعيه، فهي لا تسأل حوائجها إلا من الله. فالنملة التي مر بها سليمان عليه السلام وكان يريد أن يستسقي قد رآها قد نامت على ظهرها ورفعت قوائمها تسأل الله أن يسقيهم الغيث. فحشرة تتوجه إلى الله وعباد أكرمهم الله بالعقل يتوجهون إلى غيره، فالمؤمن الحق لا يتضرع إلا إلى ربه جل وعلا. فائدة ثالثة من الفوائد التي نستفيدها من المحن أن المحن والفتن فيها تمحيص وتطهير من الذنوب ومن الخطايا. ولذلك لا بد أن نعلم بأن كل الناس ذو خطأ. من ذا الذي ما ساء قط ومن له الحسنى فقط تريد مبرأ لا عيب فيه وهل نار تفوح بلا دخان. كل منا صاحب ذنب وكل منا يحمل بين كتفيه أوزارا لا يعلمها إلا الله جل وعلا. والذنب واقع لا محالة، لأن النبي عليه الصلاة والسلام يقول: والذي نفسي بيده لو لم تذنبوا لذهب الله بكم ولجاء بقوم يذنبون ثم يستغفرون فيغفر الله لهم. فالذنب لا بد من وقوعه، ولكن من هو الذي إذا أذنب ذنبا استشعر قلبه أن له ربا يراه ويناجيه ويناديه ويقول: يا عبدي أجعلتني أهون الناظرين إليك، وإذ به يفر إلى الله فرار الغريق من الماء، وفرار الذي أصابه حريق من أن يحرق، وفرار الذي يوشك أن يسقط من هدم أن يسقط. يفر إلى الله يريد من الله النجاة ويريد منه الخلاص ويريد مغفرة الذنب وستر العيب. ولذلك كان ينقل عن بعض السلف، قيل أنه سفيان الثوري وقيل عن غيره أنه كان يدعو الله كثيرا ويقول: اللهم استرنا بسترك الجميل. فقالوا له: وما هو الستر الجميل؟ قال: أن يسترنا الله في الدنيا فلا يفضحنا بذنوبنا عند خلقه، وأن يسترنا يوم القيامة فلا نفضح بأعمالنا على رؤوس الأشهاد. ونحن بحاجة كلنا أن نسأل الله أن يسترنا بستره الجميل. أسأل الله أن يسترنا بستره الجميل. والنبي عليه الصلاة والسلام قد أخبرنا أن الفتن والمحن والكروب تكفر الذنوب. يقول صلى الله عليه وسلم كما في صحيح مسلم: ما يصيب المسلم من نصب ولا وصب ولا هم ولا حزن ولا أذى حتى الشوكة يشاكها إلا كفر الله بها من خطاياه. انظر الفضل، حتى الشوكة يشاكها العبد المؤمن يكفر الله تعالى بها من خطاياه. ويقول عليه الصلاة والسلام: وهذه أقولها لأهل البلاء
الذين ينزل عليهم البلاء كثيرا وأحيانا تضعف النفس أن تتقبل هذا البلاء. يقول النبي عليه الصلاة والسلام: لا يزال البلاء بالمؤمن حتى يلقى الله تعالى وما عليه خطيئة. يمحص تماما، يزيل كل الخطايا. وأقول أيضا لمن ابتلاه الله تعالى بفقد ولده، وكم من أناس فقدوا ابنا أو ابنين أو بنتا أو بنتين، وغير عن هذا الحديث العظيم الذي يقول فيه النبي صلى الله عليه وسلم: إذا قبض الله ولد عبد من عباده قال للملائكة: قبضتم ولد عبدي؟ فتقول الملائكة: نعم. فيقول الله: قبضتم زهرة فؤادي؟ فتقول الملائكة: نعم. فيقول الله: ماذا قال عبدي؟ فتقول الملائكة: حمدك واسترجع. فيقول الله: ابنوا لعبدي بيتا في الجنة وسموه بيت الحمد. ويقول عليه الصلاة والسلام: ما لعبد المؤمن عندي جزاء. يقول عليه الصلاة والسلام، يقول الله تعالى: ما لعبد المؤمن عندي جزاء إذا قبضت صفيه من أهل الدنيا ثم احتسبه إلا الجنة. كل هذه الأجور حتى يفهم العبد أن المحنة والفتنة إذا نزلت به فإن من محاسنها أنها ترفع درجته عند الله وتمحص ذنوبه وخطاياه. أسأل الله أن يغفر لنا ذنوبنا وخطايانا. فائدة أخرى من فوائد المحن أن المحنة والفتنة قد يكون فيها خيرا لا يعلمه العبد، ولكن الله تعالى يعلمها. ولهذا الله جل وعلا قال في القرآن: وعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. فالعبد المؤمن ينبغي أن يفقه أنه لا يلزم من كل قضاء يقضيه الله تعالى به أن يعلم حكمته وأن يدرك لماذا حصل ذلك له، فإن الله عز وجل له أسرار في خلقه لا يعلمها إلا هو. ولربما كانت منفعة هذا الأمر الذي نزل بهذا الرجل ليست في حياته بل بعد مماته. ولهذا الصحابة رضي الله عنهم كانت تحصل أمامهم وقائع ويكون ظاهرها أن فيها شرا لهم، ولكن النبي عليه الصلاة والسلام مع ذلك يمضيها لأنه يعلم أن فيها خيرا لهم ولكنهم لا يعلمون. ومن الأمثلة على ذلك أن النبي صلى الله عليه وسلم حين خرج من المدينة في السنة الرابعة من الهجرة إلى مكة، وكان هو وأصحابه قد أحرموا وأرادوا أن يعتمروا، فلما وصلوا إلى الجعرانة منعتهم قريش من أن يدخلوا إلى المكة، من أن يدخلوا حدود الحرم. فلما منعتهم من ذلك أصبح الأمر مشتبها عند الصحابة. هم لم يخرجوا للقتال، هم خرجوا يريدون أن يطوفوا بالبيت، هذا البيت الذي حرموا منه سنوات وأرادوا أن يأتوا إليه حتى يطوفوا به ويمتعوا ناظرهم بالنظر إلى بيت الله الحرام. ثم تقف أمامهم قريش مانعة لهم من الدخول إلى مكة. لما حصل هذا الأمر أصبح الأمر عند النبي عليه الصلاة والسلام وعند أصحابه يحتاج إلى أن يحسن، يحتاج إلى أن يتخذ فيه قرار. فيرسل النبي عليه الصلاة والسلام مبعوثا إلى مكة، يرسل عثمان رضي الله عنه وأرضاه، لأن عثمان كان رجلا له من يمنعه، ومع ذلك لا يستطيع عثمان أن يأتي بفرج لأصحاب النبي عليه الصلاة والسلام وللنبي صلى الله عليه وسلم أن يدخل إلى مكة. وتقول قريش لعثمان: أما أنت فطف بالبيت، أما محمد وأصحابه فلم يدخل منهم أحد. وأصبح الأمر عظيم عند الصحابة.
إلى أن جاء في قصة طويلة سهيل بن عمرو حتى يفاوض النبي عليه الصلاة والسلام، ويكون هذا إيذانا بصلح يكون بين النبي عليه الصلاة والسلام وأصحابه وبين أهل مكة. فلما جاء سهيل قال عليه الصلاة والسلام: سهل أمركم. وهذا من تفاؤله باسم سهيل صلى الله عليه وسلم. ثم جلس مع النبي عليه الصلاة والسلام يفاوض في أمور يتفقون عليها، فكان مما تفاوضوا عليه. واسمعوا إلى هذا الأمر حتى نفهم كيف أن بعض الأمور يكون ظاهرها شر ولكن قد يكون في باطنها خير كثير. كان مما اتفقوا عليه أن إذا جاء رجل من المشركين إلى النبي عليه الصلاة والسلام مسلما أن يرده النبي عليه الصلاة والسلام إلى المشركين، وإذا جاء رجل من المسلمين إلى المشركين فإن المشركين لا يردون. أمر واضح في ظاهره بأن فيه شر وليس فيه خير. أي خيرية هذه أن يأتي المسلم إلى المسلمين فيرد إلى المشركين، ثم يأتي المشرك إلى المشركين فلا يرد إلى المسلمين. وبينما هم في هذا الحوار وإذ بأبي جندل يأتي بمكة يرصف في قيوده. أبو جندل هذا هو ابن سهيل بن عمرو، وفر من القيد وجاء إلى النبي عليه الصلاة والسلام مسلما. فلما رآه سهيل قال: وأول من أقاضيك عليه هذا الفتى. فاشتد الأمر على الصحابة. قبلنا بالشرط ولكن هذا الآن وصل، وقبل أن يكتب هذا الصلح ويتفق عليه اتفاق نهائي، ومع ذلك يشترط سهيل أن يرجع أبو جندل إلى المشركين. فقال أبو جندل: يا رسول الله أرجع إلى المشركين يفتنوني في ديني. فيقول النبي عليه الصلاة والسلام: ارجع لعل الله أن يجعل لكم فرجا ومخرجا. فقام عمر وقال: يا رسول الله كيف نقبل بهذا؟ معترض عمر رضي الله عنه، من يقبل بمثل هذه الشروط؟ فيأتي أبو بكر رضي الله عنه ويقول: يا عمر أليس هو رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فيقول عمر: بلى. قال: إذن فالزم غرزه، فوالذي نفسي بيده ما تفوه بكلمة إلا وهو يعلم مرادها صلى الله عليه وسلم، لأن الله قال عنه في القرآن: لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. ثم كان من ضمن الشروط أن لا يعتمروا وأن يرجعوا إلى المدينة ويعتمروا في العام القادم. فثار الصحابة هم الآن محرمين ويريدون العمرة، لدرجة أن النبي عليه الصلاة والسلام حين أمرهم أن ينحروا هديهم ويتحللوا لم يفعل واحدا منهم شيئا. فجاءت أم سلمة وقالت: يا رسول الله انحر هديك واحلق رأسك. فدعا النبي عليه الصلاة والسلام بمن يحلق رأسه. فلما رأى الصحابة ذلك تسابقوا حتى كاد بعضهم أن يجز رأس بعض من شدة الغيظ الذي كانوا يجدونه أن يتحللوا ولا يدخلوا البيت الحرام. ثم رجعوا إلى المدينة وتمضي السنوات ولا أحد يدري الآن ما هو الخير في الذي كرهه أصحاب النبي عليه الصلاة والسلام. وإذ بالفرج يأتي أبو جندل يفر من مكة، وأبو نصير يفر من مكة، ويعلمون بأنهم لو ذهبوا إلى المدينة سيردهم النبي عليه الصلاة والسلام إلى المشركين. فلما ذهبوا إلى المدينة ودخلوا على النبي عليه الصلاة والسلام كانت قريش قد أرسلت 2 حتى يقاضوا النبي عليه الصلاة والسلام في هذا الشرط الذي تم الاتفاق عليه. فلما وصلوا إلى المدينة دخلوا على النبي عليه الصلاة والسلام ثم قالوا: العهد الذي بيننا وبينك قد جاء فلان فرده إلينا. فأمر النبي عليه الصلاة والسلام بأن يرد إليه، فرد إليهم أبو نصير ثم خرج معه. وبينما هم في الطريق وإذ به
يتحدث إلى أحدهم ويقول: يا لهذا السيف الذي تحمله ما شأنه، أرني إياه، فأعطاه إياه، وكانوا قد أمينوه، فما أن تناول السيف حتى ضرب عنق الأول، ثم فر الآخر حتى دخل على النبي عليه الصلاة والسلام وقال: يا محمد أرجعه إلينا. قال: قد أرجعته لكم وأنتم من أطلقه. فأراد أن يبقى في المدينة، فأبى النبي عليه الصلاة والسلام أن يبقى أبو بصير في المدينة، وقال: اذهب إلى حيث شئت. فخرج إلى سيف البحر بين المدينة ومكة، فكان كل من خرج من مكة لا يذهب إلى المدينة ولكن يذهب إلى سيف البحر، حتى كونوا هناك ثلة من أصحاب النبي عليه الصلاة والسلام لا تدع قافلة للمشركين تمر إلا تسلطوا عليها، حتى أرسلت قريش إلى النبي عليه الصلاة والسلام أن من جاءك منا مسلما فأبقه عندك. ونقض هذا الشرط في أمر لم يره الصحابة رضي الله عنهم في بادئ الأمر، وإنما ظهر بعد ذلك في أمر أراده الله وقضاه وقدره في مدينة رسول الله صلى الله عليه وسلم. وهذا مصداق قوله تعالى: وعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. الفائدة الأخرى من الفوائد التي نخرج بها أيضا من الفتن أن هذه الفتنة تهذب أخلاق العبد، فتجده يفر من الكبر والخيلاء والبطر والتعالي على الخلق، لأن كثرة نزول المحن والفتن عليه جعلته يشعر بأنه ينبغي أن يكون متواضعا ذليلا لربه عز وجل. ونحن بحاجة أن نتخلص من مثل هذه الأمراض التي طغت على قلوبنا حتى أفسدتها. وابن القيم عليه رحمة الله كان يتكلم عن القلب السليم ويقول: القلب السليم هو الذي سلم من الشرك والغل والحقد والحسد والكبر وحب الدنيا والرئاسة. ثم قال بعد ذلك: وصاحب هذا القلب في جنة معجلة في الدنيا وفي جنة البرزخ وفي جنة يوم المعاد. فنحن بحاجة يا إخوة أن نخلص أنفسنا من مثل هذه الأمراض. وكم نرى في واقع الناس من يتعالى على خلق الله ويتكبر عليهم لأجل عرض من أعراض الدنيا قد جعله الله تعالى بين يديه، مع أن النبي عليه الصلاة والسلام قد أخبرنا أن هؤلاء المتكبرون يأتون يوم القيامة فيجعلهم الله كأمثال الذر يطأهم الناس من أقدامهم. فالعبد المؤمن يحذر ويفر من مثل هذه الأمراض وهذه الأدران التي تفسد عليه قلبه وتفسد خلقه وتجعله بدلا من أن ينظر إلى عيوب نفسه وإذ به ينظر إلى عيوب الخلق. وابن القيم عليه رحمة الله كان يقول: ابدأ بنفسك فانظر إلى عيوبها ولا تنظر إلى عيوب الخلق، فإن ذلك يكسبك خشية وخشوعا وانكسارا بين يدي الله جل وعلا. وكم عند الإنسان من عيوب الله أعلم بها، ونحن بحاجة إلى أن نسد عيوبنا ونتدارك النقص فيها والتقصير. وهذا من فوائد هذه الفتن وهذه المحن التي تنزل على الناس. كذلك من فوائد هذه المحن أن العبد يعرف قدر النعمة التي خصه الله تعالى بها. وكم هي نعم الله تعالى علينا؟ نعمه تترى، خيره إلينا نازل وشرنا إليه صاعد. ينعم الله تعالى على عباده، ومع ذلك قل أن يشكر العباد هذه النعم التي أنعم الله بها علينا. وليكن في يقين العبد أنه مهما شكر الله وعبد الله وظن بأنه بهذه العبودية قد أدى حق نعمة واحدة من النعم التي من الله بها عليه فهو لم يؤدي حقها. ولذلك ذكر أن رجلا من بني إسرائيل ما عصى الله تعالى طرفة عين، عبد الله 500 عام وكانوا يعمرون، ثم مات، فقيل: أدخلوا هذا الجنة برحمتي، يعني برحمة الله جل وعلا.
فقال هذا العبد: بل أدخل الجنة بعملي. فقال الله: أرجعوه للحساب. ثم أخذت نعمة البصر ووضعت على الميزان، ثم أخذت أعماله كلها ووضعت في الكفة الأخرى فرجحت بها نعمة البصر، فظن بأنه قد هلك. فقال الله: أدخل عبدي الجنة برحمتي. فقال: أدخل برحمة الله جل وعلا. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. من فوائد المحن أيضا أن العبد المؤمن يتربى على الصبر، وهذا الصبر من العبادات العظيمة التي يحبها الله جل وعلا، يحب أن يراها في عباده. قال الله جل وعلا: وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. ما جزاء أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. أم سلمة رضي الله عنها وأرضاها لما مات زوجها أبو سلمة، وكان رجلا حسن العشرة لزوجته، فحزنت عليه أم سلمة حزنا شديدا، فقالوا لها: اصبري واحتسبي. فقالت: وما أقول؟ فقالوا: قولي إنا لله وإنا إليه راجعون، اللهم أجرني في مصيبتي واخلفني خيرا منها. فلما قالت هذا قالت في ختامه: ولكن من خير من أبي سلمة؟ وإذ بالخلف يأتي من الله أن يأتي النبي صلى الله عليه وسلم يخطب أم سلمة خيرا من أبي سلمة وخير ممن مشى على الأرض من البشر، حتى يتحقق مفهوم معنى أن يقول العبد: اللهم أجرني في مصيبتي واخلفني خيرا منها. فالمؤمن ينبغي أن يكون صابرا عند البلاء وعند الكرب، محتسبا الأجر عند الله تعالى. ولا يمكن أن ينال عبد أجرا ما لم يحتسب كربه وفتنته ومحنته عند الله تعالى. وأنا قلت بأن الكرب والفتنة والمحنة والبلاء مهما كان عظيما فإن الله جل وعلا قد لطف بعبده مع ذلك. ولذلك عندما نقرأ في سورة يوسف قصة يوسف ويعقوب الطويلة نلمح في ثنايا القصة أمورا عظيمة وكربا عظيما حصل ليعقوب وحصل ليوسف في فتن متنوعة مختلفة، منذ أن خرجوا بيوسف وهم يريدون أن يلقوه في غيابة الجب وادعوا بأن الذئب قد أكله، وحتى صار يوسف على خزائن الأرض وهو ووالده يتقلبون في محنة وفتنة، حتى ذكر أهل التفسير أن يعقوب فقد ولده يوسف أكثر من 40 سنة. كرب عظيم، ولكن كان يعقوب عليه الصلاة والسلام راضيا بما قسمه الله تعالى له، وكانت تظهر عليه آثار تدل على شدة حزنه وشدة وجده على فراق ولده، ولكنه كان يقول: وأعلم من الله ما لا تعلم. حتى أنه عندما ذهبوا بأخيه الآخر معهم في القصة الطويلة ثم أخذه عنده يوسف بالحيلة التي ذكرها الله في القرآن ورجعوا إلى أبيهم بدونه، قال له بعد أن سمع ادعاءهم وما ذكروه من أنه قد سرق صواع الملك ولهذا أخذوه عندهم، قال متحسرا متألما آسفا على ما جرى: يا أسفا على يوسف، وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم. ذهب بصره من شدة الحزن الذي أصابه. ومع ذلك لما ذهب إلى يوسف مع إخوته
ودخل على يوسف والتقى يوسف بأبيه، قال الله جل وعلا على لسان يوسف حين خاطب أبواه قال: وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء. يعني مهما كان القدر عظيما وشديدا فإن الله جل وعلا لطفه لا ينفك عن قدره. يذكر عن أبي مسلم الخولاني عليه رحمة الله أنه يوما جاءته زوجته وقالت: يا أبا مسلم ليس في بيتنا طعام ولا شراب. قال: هل عندنا مال؟ قالت: عندنا دينار. فأخذ الدينار وخرج يريد أن يلتمس له طعاما أو شرابا، فلقيه سائل في الطريق فسأله الماء، فوقع أبو مسلم بين نارين، سائل يسأل ويريد أن يتقرب إلى الله بالإحسان إليه، وصبية وزوجة ينتظرون منه طعاما وشرابا، فما كان منه إلا أن دفع بالدينار إلى السائل، ثم جلس يتأمل بما سيرجع إلى بيته، فاستحى أن يعود إليهم وليس معه ما يأكلونه، فعمد إلى منجرة خشب وأخذ كيسا وملأه بنجارة الخشب ثم حمله إلى بيته. فلما دخل وضع لهم ذلك الكيس ثم تنحى إلى ناحية من البيت ينتظر قدر الله. وبعد برهة دخلت عليه زوجته ومعها خبز، فتعجب أبو مسلم فقال: من أين لكم بالدقيق؟ فقالت: من الكيس الذي أحضرته. فجلس أبو مسلم يأكل ودموعه تبلل لحيته. فالله جل وعلا لطيف بعباده ولطفه لا ينفك عن قدره أبدا، فلينظر العبد إلى قدر الله عين الرضا وعين الصبر والتسليم، وهذا مما ينبغي أن يملأ العبد به قلبه. أيضا من فوائد المحن أنها تجعل العبد تعزف نفسه عن التعلق بالدنيا، ونحن ما أفسد علينا قلوبنا إلا هذه الدنيا، وهي ما سميت الدنيا إلا لدناءتها. ولن أتحدث طويلا عن الدنيا وعن حقارتها ودناءتها، فالحديث عنها أشهر من أن يتحدث به، ولكني سأذكر لكم ما ذكره ابن كثير عليه رحمة الله في البداية والنهاية في القرن الرابع في زمان الخليفة عبد الرحمن الداخل. هذا الخليفة بنى له قصرا عظيما وبالغ في زخرفته وبنائه، ثم دعا بكبار الناس حتى يروا هذا القصر. فلما حضروا كان من بينهم قاضي القضاة في ذلك الزمان اسمه منذر البلوطي. فلما جاء هؤلاء كل أثنى على هذا القصر بما فيه من الجمال والزخارف، ولم يتكلم منذر بكلمة واحدة. فقال الخليفة لمنذر: وأنت يا منذر ماذا تقول؟ فقال منذر: قال الله جل وعلا: ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون وزخرفا وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا والآخرة عند ربك للمتقين. فقال الخليفة: أعد عليه، فأعاد عليه. قال: أعد علي أخرى، فأعاد عليه ثالثا. فقام الخليفة وخرج وأخرج من كان عنده وأغلق قصره ورجع إلى بيته، ثم أرسل إلى منذر رسولا يطلب من منذر أن يخرج ليصلي بالناس صلاة الاستسقاء. فقال منذر لذلك الرسول: كيف تركت الخليفة؟ قال: تركته كثير البكاء كثير الدعاء. فقال منذر: إذا خشع جبار الأرض رحم جبار السماء. وهذه نقولها لكل عبد
تتعلق قلبه في الدنيا، بأن لا تجعل هذه الدنيا سبيلا إلى أن تكون من جبابرة الأرض. فمتى ما خشعت القلوب بين يدي الله رحم الله جل وعلا عباده. ثم قام منذر وصعد المنبر وسلم على الناس بعد أن صلى بهم، ثم حمد الله وأثنى عليه، ثم قرأ آية من كلام الله فقال: قال الله جل وعلا: كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم. ثم أعادها ثانية وأعادها ثالثة، ثم نزل من على المنبر يقول رسول الخليفة: والله لقد رأيت ماء المطر يقطر من لحيته وهو ينزل من على المنبر. فهكذا القلوب عندما تنيب إلى علام الغيوب فإن الله جل وعلا يرحم عباده. ولهذا النبي عليه الصلاة والسلام كان يقول: أبغوني ضعفاءكم إنما ترزقون وتنصرون بضعفائكم. وهذا يعني أن العبد كلما كان كثير المسكنة، كثير الانكسار، كثير الذل، عازفا عن أن يتعلق قلبه بالدنيا وإنما يأخذ منها بقدر حاجته، كلما كان حريا أن تصيبه رحمة الله جل وعلا. ونحن جميعا لا غنى لنا عن رحمة ربنا، ولا نستطيع أن نستغني أبدا عن أن نقرع بابه ونسأله من فضله. وهو جل وعلا أخبرنا أنه لم ينزل في هذه الدنيا إلا رحمة واحدة كل الناس يتراحمون بها، حتى البهيمة ترفع رجلها عن ولدها ليرضع من ثديها بهذه الرحمة. فإذا كان يوم القيامة رفعت هذه الرحمة إلى 99 رحمة عنده ليرحم بها الناس يوم القيامة، فيتطاول إبليس ويظن أن الله سيرحمه بهذه الرحمات. وهذا هو فضل الله على عباده. قال الله: ورحمتي وسعت كل شيء ولكنه اشترط، وقال: فسأكتبها للذين يتقون، فأسأل الله أن يجعلني وإياكم من عباده المتقين. هذا ما تيسر إيراده، وأعان الله على قوله في حديث عن الفتن وعن بعض فوائدها: إن كان ما سمعتموه فيه خيرا فذلك من الله وحده، وإن كان غير ذلك فهو من نفسي والشيطان، والله ورسوله منه بريئا. وأسأل الله الذي لا يرد سائلا ولا يخيب راجيا، عظيم المن، حسن التجاوز، واسع المغفرة، باسط اليدين بالرحمة، عالم بكل نجوى، منتهى لكل شكوى، هو الرحيم الرحمن، هو ذو الجلال والإكرام. أسألك اللهم أن تغفر لنا ذنوبنا أجمعين، اللهم اغفر لنا ذنوبنا أجمعين، اللهم اغفر لنا ذنوبنا أجمعين، وهب المسيئين منا للمحسنين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا من كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نعوذ بك من مضلات الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم اجعلنا لك شاكرين، لك ذاكرين، لك صابرين، عليك متوكلين، ولسنة نبيك متبعين، إنك يا مولانا على كل شيء قدير. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان، اللهم احقن دماء المسلمين في كل مكان، اللهم احقن دماء المسلمين في كل مكان، اللهم انصرهم على من بغى عليهم يا ذا الجلال والإكرام. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك.